الرحمن الرحيم، السلام عليكم. لي الشرف كبير باش نكون على راس العارضة الفنية لفريق نصر حسين داي، وهذه مسؤولية ماشي سهله، مسؤولية كبيره. ونشكر رئيس الفريق والطاقم الاداري على هذه الثقة اللي وضعوها في شخصي، وان شاء الله نكون في المستوى، لان فريق نصر حسين داي فريق كبير، فريق لازم يكون في المستوى الاول، في المحترف الاول. ولهذا احنا العمل تاعنا العام هذا ان شاء الله راح نكونوا فريق تنافسي يلعب على الادوار الاولى، وهذه ما تجيش سهله، وخاصة المنافسة العام هذا راح تكون كبيرة وخاصة راح يسقطوا ست فرق، ولهذا راح كل فرق راح تكون طموحه باش تلعب الادوار الاولى، وحنا راح نحضروا بكل قوه، بكل اراده، حتى نكونوا واجدين رغم التاخر تاعنا في التحضيرات. راح بدينا ندخل، ولكن راح نعملوا برنامج مدروس حتى نكونوا في اول مقابله نكونوا في المستوى. ونعطي هذا الجمهور تاع نصر حسين داي، نقول لهم ما تقلقوش على الفريق تاعكم، بربي ان شاء الله العام هذا راح تشوفوا وجه اخر للفريق، ولا راح يكونوا فريق تنافسي وراح يلعب الادوار الاولى، وان شاء الله تكون الفرحة في حسين داي. وفي الاخير نقول تحية كبيرة لطاقم اروباس.